السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم نوجد معكم سباكيتي ساهله ماهله اللي كيبغيوها وليداتي. انا درت زيت الزيتون ب la sauce، بصيله وحده محكوكه، جوج دروس ديال الثومه، بعد ما شحرت البصله والثومه غنزيد مطيشه طماطم، معجون الطماطم تقريبا جوج معالق. من بعد نزيد معلقه ديال معجون الفلفله، جوج حبات ديال الطماطم مطحونين، الكركم، زنجبيل، سكنجبير، فلفل اسود، بابريكا، بهارات، هذا بديل الماجي، اللي ما عندوش يدير مكعب الماجي، والملحه، العطريه على حسب الذوق. ها هي شحرتها مزيان، حطيت فيها القزبر، شوية القزبر، غنزيد ليها كاس الماء. ها هي غنخليها واحد 10 دقائق وها هي وجدات. ها انا من بعد ما سلقت المكرونه انا زدتها على الصوص. غنزيد العطريه الايطالية، البهارات الايطالية، وصافي ها هي وجدات. ها ما شاء الله تبارك الرحمن كي كتجي، صدقوني كتجي لذيذة. بالنسبة اللي عندها الوليدات هذه تصلح ليها، ما شاء الله تبارك الرحمن. وها العشيوان ديال الوليدات وجدات، ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله هذا هو عشاهم، بالصحة والراحة علينا وعليكم. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامة.